السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الطفيلات شحالكم؟ ياك لاباس؟ ياك بخير؟ نتمنى من الله دائما تكونوا بأحسن الأحوال. يا مرحبا بكم وسهلا في فيديو جديد، ومرحبا بكم وسهلا في قناتكم وقناتي. اليوم الطفيلات جبت لكم وصفة خطيرة، وصفة ما شاء الله فعالة، خصوصا الناس اللي كتعالج من جرثومة المعدة وما لقات لها حل، والجهاز الهضمي. ما شاء الله. انا جبت لكم يعني اللي غادي يقضي على جرثومة المعدة بالمرة، اللي هو فاكهة الرمان. فاكهة الرمان عندها ياسر من الفوائد العظيمة والكثيرة للمعدة والقولون، ويعالج جرثومة المعدة والتقرحات، ويعالج الجهاز الهضمي ومشاكل البطن، ويعالج الإسهال وتقرحات المعدة والديدان المعوية والحموضة، ويحسن حالات الالتهاب بالقولون، ويحارب البكتيريا التي تصيب الجهاز الهضمي. وفي نفس الوقت يساعد الرمان على إذابة الدهون والشحوم بالبطن والأرداف، خصوصا الجوانب اللي دايرة بالبطن. ما شاء الله. وننصح به حتى المرأة الحامل. يحسن من الذاكرة عند الطفل، يعزز جهاز المناعة، يقوي البصر، يعالج فقر الدم، ينظم ضغط الدم، وكذلك يحمي الجنين من التشوهات. لكن ما تكثرش منه، ما ننصحش به يعني تاكل كمية كبيرة. رمانة فقط واحدة كل يوم، وخصوصا على الريق. كيف قلت لكم، سبحان الله عنده ياسر من الفوائد والمنافع لصحتنا. كذلك يزيد في نضارة البشرة، كيصفي البشرة ديالنا. مفيد للثة وصحة الأسنان، ويمنع تسوس الأسنان. منشط للقلب، ويقوي عضلات القلب وصحة القلب والشرايين. يا البنات، والله العظيم إلى فعال ما شاء الله. هذا يعني خصوصا كيعالج ويقضي على جرثومة المعدة. يساهم في مكافحة السكري، يحمي من السرطان، ويقاوم فقر الدم. طريقة الوصفة، أنا كان الخال صراحة، الخال كان كيعاني من جرثومة المعدة، وزار جميع الأطباء، وتقريبا أنواع الأدوية كالهم وما نفعوش. وفي نفس الوقت حتى الوالدة كانت كتعاني من جرثومة المعدة والجهاز الهضمي. يعني مجرد ما تناولوا على الريق، يعني الرمان كل صباح على الريق، قسما بالله الوالدة بحال كتقول أنا كنحلم. يعني ما شاء الله المعدة يعني رجعت للطبيب، وفعلا قال لها أنت فعلا تشافيتي من جرثومة المعدة. سبحان الله. يعني كتكون واحد الرائحة، جرثومة المعدة كتسبب واحد الرائحة كريهة في الفم. الرمان ما شاء الله كيقضي على جرثومة المعدة، كيقضي على حتى هذيك الرائحة اللي كتكون طالعة من المعدة. سبحان الله. الطريقة اللي كانت كتستعمل الوالدة والخال، كانوا ياخدوا رمانة كل صباح، رمانة كبيرة. أنا عندي هون الحجم الصغير، هذا النوع الرمان البلدي، أنا عزيز عليه هذا الرمان الصغير البلدي. المهم تأخذ رمانة بالحجم كبير، وإلا كان عندها الصغير تأخذ رمانتين كل صباح. كتغسليهم، كتقشريهم من هذه القشرة الفوقانية، وكتخلي فيهم هذا الأصفر. هذا الأصفر هو شحم الرمان. يعني ضروري تتناولوا حبوب الرمان مع شحمه، مع هذا القشور الصفراء. هذا هو الشحم الرمان، هذا هو اللي كيقضي على جرثومة المعدة، وكيقضي على الأمراض اللي بالجهاز الهضمي. او مثلا كاينه طريقه ثانيه، تعصريه، تاخذي الرمان تقشريه من هذه القشره الاماميه، وتخليه بهذه الطريقه هذه الحبوب الرمان والشحمي، وتوضعيهم في مولينيكس، وتزيدي عليهم شويه ديال الماء، تقريبا ربع كأس من الماء او نصف كأس من الماء صالح للشرب، يعني شويه ماشي كميه كبيره من الماء، وتطحنيهم مزيان وتصفيهم وتشربيهم. خطير تشربيهم على الريق، خطير يا البنات صدقوني. انا كنقول لكم الوالده يعني تقريبا كانت كتعاني سنتين من جرثومه المعده.
هذا هو العلاج، هذا هو اللي فادها سبحان الله. وحتى الخال وأي واحد كنعرفو عنده جرثومة المعدة أو عنده مشاكل بالجهاز الهضمي كننصح بيه، وفعلًا كيلاقي على هاي الطريقة، على هاد الوصفة هذه تحسُّن كبير ما شاء الله. المهم أنا قُلت لكم ضروري تاكلوا الرمان بشحمه، يعني حبوب الرمان بشحمه بهذه القشور، فاهمين؟ يعني يعني تتناولوه بشحمه مع هذه القشور الصفراء. نتمنى منكم طفلات تجربوا ونتمنى منكم تشتركوا في قناتي وتكثروا من اللايكات، يا كاني دائما نجيب لكم الجديد. وني بكم حبيباتي، الله يحفظنا ويحفظكم جميعا.